يعني استخفوهم واستخفوا عقولهم وشرع لهم الدين. وهذا الكلام اللي كنا نقول سابقا، يعني شرعوا ما التشريع، أحبار ورهبان يشرعون والناس تطيع من غير دليل، لا من كتاب ولا من سنة، والناس مساكين استخفوهم وأطاعوهم وجعلوه دينا، جعلوا الخمس دينا وهو ضريبة، ومع ذلك يدفعون طواعية، يعني هم في الأمام وهذا الحشد الكبير خلفهم ويطيع ويدفع طواعية، لأن من ما كنا يحذره صار لهم مكانة قوية هذول العلماء وهذول المشايخ وهذول المراجع، فصاروا يملون عليهم أن ادفع الخمس، ما تدفع لا صار لك، لا حج لك، لا تقبل شهادتك، لا تزوج، يطعن فيه إنسان، هذا الإنسان ما يخمس، هذا الإنسان ما يخمس، فلا تعتبرون له، يعني هذا وضيع، الإنسان هذا يعني ما يدفع الخمس للشرع، وكذا وكذا وكذا، ومساكين، والله نقول مساكين مساكين. لا بد الإنسان يفكر ويرجع يراجع نفسه، يبحث عن الدليل. يا أخي القرآن مفتوح أمامك، اقرأ في القرآن، شوف الخمس، شوف آية الخمس الموجودة، شوف الآية التي نزلت في أخماس الحرب ولمن تصرف وكيف تصرف، يعني أصحى من نومك وفكر. الخمس هذه سرقة يستغل بها ضعفاء الناس حقيقة. حتى أني أتذكر كنا في أوساط الشيعة يعني نتكلم عن هذا الموضوع، يعني الاستغلال اللي كنا نستغل فيه نحن فقراء الناس، كنا يعني بطريقة يعني نستغل بطريقة يعني غبية جدا. يعني كانوا يستغلون لدرجة أنه يخوفونا، كونكم ما تخمسون ترى ما تقبل عباداتكم، يعني فيها تهديد غريب. فحتى أني أتذكر أنه أحد التجار كان معروف في القطيف أراد الحج، فقالوا له ما تحج إذا لما تخمس، فسبحان الله راح يبغى يخمس، قالوا له حسبوا كم يعني رصيده وكذا، قالوا له الخمس كذا كذا، فانصدم، يعني خمسة كان كبير جدا، انصدم هو فرفض ما حج. فجت السنة الجاية نفس الطريقة، فكان يبحث على أقل الناس يعني سعرا، حتى أنه يعني فجأة سمعوا المعممين اللي كان يجيهم هذا التاجر إن فلان بن فلان حج، فاستنوه جاء. أول ما جاء سألوه قالوا له حجيت؟ قال إيه. قال عند مين خمس؟ قال عند فلان فلاني. قالوا إيه كم خذ منك؟ قال هو أقلكم. يعني الشغلة شغلة سبحان الله، يعني شغلة مادية، شغلة ما هي بدين، شغلة كأنها وظيفة، كأنها استغلال، كأنها سرقة واضحة يعني. فانتشرت، حتى أتذكر أنها كانت منتشرة، يعني كنا نضحك عليها، يعني فلان ترى يعني كان يدفع عند الواحد أقل شيء. ولكن سبحان الله، حتى أني أتذكر في قصة ثانية، هذا في فقير، رجل فقير جدا، ولد شباب كان أراد يعني أنه يخمس، راح مع أحد الزملاء، يقول فشفت أنا الموقف نفسه، فيذكر لي هذا الموقف، يقول وأنا جالس، يقول يطلع ورقة، قال سيد أبغى أخمس، طلع ورقة الأغراض اللي عنده، قميص، فانيلة، كذا كذا، أشياء يعني عادية. والرجال ذا زميلي يحلف، يقول والله إنه فقير، الرجال فقير يعني مسكين، حالته طالب جامعي وحالته ترثى لها. يقول سبحان الله، يعني يوم جاء حسبها، يوم جاء شاف شو اسمه، قال له ترى عليك 300 ما أدري كم. يقول فطلع، يقول والله إني أدري إنه مسكين يعني، يقول فطلع المبلغ وأعطاه. بعدها قال له يوم جاء يقوم، قال له طيب سيدنا هنا أدفع أجار حق شقة لأنه طالب جامعي. قال لا، هذه بعد عليها تخميس. يعني كيف استغلال فقراء الناس، استغلال حتى يعني المتحضرين من الناس. أنا أتعجب يعني أن حتى الناس العقلاء يعني الفاهمة
تستغل بهذه الطريقة. أين عقلاءنا؟ أين الناس اللي يعني فعلا يعرفون أن هذه سرقة ليس عبادة، يعني تتخذ من طرق الشيعة. أنا لا أقول إنها ليس موجودة في الدين، لا، الله عز وجل يقول: واعلموا أن ما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى، ولكن ليس بهذه الطريقة. ولكن أقول: يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان لا يأكلون أموال الناس بالباطل. الله المستعان. ربي طوق بهالة ندامة من ثقل ذنب، استغفرت ربي طوق بهالة ندامة. تحضرني قصة حول الخبز، قصة طريفة حقيقة وواقعية، يعني لا أفتريها، وكذلك أعرف أنها مشهورة بين الناس، ما أقولها يعني من فراغ. يعني طبعا الخمس بعض الأثرياء يستكثر، يعني لما يكون ثروته 20 مليون أو 50 مليون أو 60 مليون، بعضهم وصل لهذا الثراء، يعني لا يدفعها إلى هذا العالم وهذا الشيخ وهذا المرجع، يستكثر كثير. يعني الناس دفعوا 5 مليون 10 مليون، لكن بعضهم يستكثر هذا المبلغ. وأعرف أحد الأثرياء ومنشور الخبر عنه يعني عند الوسط الاجتماعي، أن هذا الشخص كان يريد أن يبني مسجد، كان يبني مسجد، فالرجل بحسن النية ذهب ليتبرع لبناء هذا المسجد، يبغى يتبرع في الحارة عنده المسجد، ذهب ليتبرع لهم بجزء مبلغ بسيط يشارك مع الآخرين في بناء هذا المسجد. فالقائم على بناء المسجد سأل الشيخ أو إمام المسجد المرجع هناك، فقال: لا نقبل منه هذا التبرع، ورجع المبلغ اللي تبرع فيه إليه. فتساءل: لماذا؟ هذا بيت من بيوت الله، أنا ببني البيت، بساهم في بناء هذا المركز أو هذا المسجد. قالوا له: لأنك لا تخمس. سبحان الله، الرجل لا يدفع الخمس لهم. طبعا ثروة هذا الرجل كبيرة، يعني لو يدفع الخمس أتوقع لا يقل عن يمكن 10 مليون أو 15 مليون، واستكثر أن يدفع لهم. ثم يقال أنه علق على ذلك: أنا أعرف أني لو دفعت الخمس هم سيكنزون هذه الأموال ويلعبون بها، وأنا كلام على لسانه سأعطي الفقراء والمساكين بنفسي. هم يدعون طبعا علماءهم أن يصرفون هذه الأخماس على الفقراء والمساكين وعلى طلبة العلم، الحوزات العلمية، كلام كثير، وثبت لدى الجميع. وهذا الثري واحد منهم أنهم يسرقونها ويكنزونها في البنوك ويبنون فيه العقارات ويشترون فيه الأراضي، وتسجل بأسمائهم وأسماء أبنائهم ويورثونها لأبنائهم. فرفض دفع الخمس لهم وقال: أنا بنفسي أدفع للفقراء والمساكين والمحتاجين. ونبذ هذه الفكرة، وأنا والله أشد على يده وأراه عين الصواب الذي قام به. وعلى الجميع أن يعني إذا كان معتقد بالخمس أن يدفع الخمس بنفسه. كثير من أهل السنة حقيقة يدفعون الزكاة، لكن عامة الناس اللي ما عندهم تجارة ولا يدفعون الزكاة حق وزارة الزكاة والدخل الوطني يعني الحكومية، يدفعون بأنفسهم الزكاة مباشرة، يعني سهلة ميسرة، 2.5%، 2500 على كل 100 ريال، سهلة. الدين يسر وليس بعسر، لكن ثقيل على النفس تدفع 20%. 20% مبلغ كبير والله. كثير من التجارة نفسها ما تربح 20%، فكيف ندفع من مال 20%؟ يعني ضد الفطرة، يعني الخمس يعني ضد الفطرة، ضد الشرع، ضد الإسلام. يعني القرآن ما أباحها ولا أوجد على الناس. والله إنها ضريبة، والله إنها ضريبة، والله إنها ضريبة. طوق بهالة ندامة من ظهور مهدي موجود عليه السلام والسلام علي البحث المعاصي مسلح تعمق أكثر في هذه الأدلة بجنبي
للفرض با مراکز قدرت ظاهرانه می شود